السلام عليكم، كي داير؟ لاباس؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ومبروك عواشركم. جبتكم الفيديو ديال اليوم محشي باوراق العنب بالروز والكفته على الطريقة التركيه. نعطيكم مقادير. هنا زلافه ديال المعدنوس القزبر مقطعين صغار، هنا ثلاثة ديال البصلات طحنوهم في ال hachoir ولا تشلضوهم رقاق. هنا نص كاس ديال الزيت العادية، وهنا نص كاس زيت العود، هنا 300 غرام ديال الكفتة. هنا الصوص ديال مطيشه معلقه كبيره، هنا مطيشه معلقه كبيره، وهنا الصوص ديال الفلفله الحلوة الحمراء هما كيديروها. نتوما عندكمش غديروا جوج معالق ديال الصوص مطيشه، هنا معلقه كبيرة وهنا معلقه كبيرة. هنا 4 دروسه ديال الثومه مقطعين صغار. هذا السمق كيديروه فهاد مع الحشوه، ما عندكمش بلا ما ديروه بلاش، هما كيديروه في هاد الحشوه ديال الورق العنب. هنا معلقه صغيرة عامرة، هنا معلقه صغيرة ديال الكمون، معلقه صغيرة ديال التحميره، معلقه صغيرة عامرين ديال، هنا معلقه ونص ديال النعناع، معلقه صغيرة ديال الملح على حسب الذوق ديالكم. هنا الهريسه معلقه صغيرة اللي عندهم هما هاد الهريسه بهادي. هنايا الروز عندنا 4 الكيسان ديال العنبه ديال الروز. هاد الروز كتغسلوه 3 المرات، تغسل مزيان 3 المرات، ومن بعد الرابعة غتعمروا عليه الماء وغتخليه واحد ربع ساعة على ما وجدتوا المقادير وداكشي، عاد تصفيوه من الماء. وهنا اوراق العنب ها هما كتشريو اللي بغيتو نتوما. انا عندي كيلو، تعمروا على القد اللي بغيتو، ومن بعد اللي شاط لكم غديروه في الثلاجة congélateur. ها هما كتغسلوا مزيان مع مالحين، ترقدوهم في الماء شي نص ساعة تتحيد منهم الملح وتغسلوهم مزيان صافي، وبداو تعمروا فيهم. دابا غادي نخلطوا الحشوه. نديرو الروز، نديرو المعدنوس والقزبر. هاد الحشوه هادي كتبغي المعدنوس كتير، ديروا زلافه عامرة كتجي فيها المعدنوس بنينه. بصله، كفته، الصوص ديال المطيشه، الثومه تقطعوها رقيقه، ديروها في رمضان ان شاء الله. انا الصوص ديال الفلفله حلوة، la sauce كيصايبوها كتجي زوينة ديال الفلفله حلوة الحمراء. السمق، هنا العطريه كاملة. نديرو الزيت. هاد الحشوه هادي كتبغي الزيت، كيديروا لها الزيت كثير. في الطنجره عاوتاني نديرو فيها الزيت. دابا غنخلطو المقادير كاملين، الحشوه تخلطوها مزيان. كاين اللي كيشحرها، الفيديو اللي السابق اللي درت لكم ديال les choux شحرت الحشوه هذه، ما غنشحرهاش، غتبقى بحال هكا الروز خضر والكفته خضراء. وكاين اللي كيشحروا، كل واحد كيفاش كيدير ليه، ولكن كلشي كيطيب. ملي كتعمروا في ورق العنب كلشي كيطيب. انا خلطت دابا الحشوه، ها هي خلطتها، غتخرج لكم بزاف كثيرة. النص غطيبوه والنص تحطوه في congélateur، وقت اللي بغيتوه راه كتجبدوهم طيبوهم. بهذه الطريقة. هنا انا دابا غسلتهم من الماء، من الملحه. هنا هذا هو الكفا، هذا هو الوجه، وهذا دابا غتخدموا مع الكفا. كاين وريقات كبار وكاين وريقات صغيورين صغار. هانتوما بحال هكا كتحيدوا هذا العود، هذا تحيد، تحيدوه، كتسرحوا الورقة مزيان. هاد المحشي ديال اوراق العنب كيبغيو العوين، كيبغيو جوج الناس، ثلاثة، كيبغيو باش تسربي في ساعة. هانتوما كتزيروها، تزيروها بحال هكا مزيان باش ما تحلش لكم في الطياب. ها وتجي رقيقه الحشوه، ديروا غير شوية الحشوه، ها هي باش ما تجيش غليظة، كيديروها مرقيقه الحشوه، ما تكثروهاش. هانتوما الورق كاينين الصغار، هادو الورقات كاينين الصغار، كاينين الكبار، ها هما كاين كبيرة، هنا الصغار. راه كيجيو زوينين، كيجيو بنان. الاكلة المفضلة عندهم هنا في تركيا هي ديال تليشو. الحشوه غديروا غير شوية، هانتوما بحال هكا، ما تكثروهاش. غتزيدوا غطوه هاد الجنب هكا، وغطويو هاد الجنب الاخر بحال هكايا. غتبداو تلويو وزيروا يديكم بحال هكا مزيان. وهاد الراس هو كيدار تحطيه هكا لتحت باش يبقى مسدود، حتى في الطنجره يتحط بحال هكا باش يبقى مسدود. ها هي رقيقه. انا كملت اوراق العنب، هما جاو رقاق. دابا غنستفوهم في طنجره. غتاخذوا ورق العنب، غتشيطوا شوية، غتفرشوهم في الطنجره. غتسرحوهم هنا شي 5 ولا 6 على حسب الطنجره، كبيرة ولا انا درتها غير متوسطه. انا فرشت فيه هذا الورق العنب. هنا دابا انا غنستفهم في الطنجره. ستفوهم مزيان باش يجيو ملي يطيبوا يجيو مقادين. دابا غنبقاو تنستفو كلشي، شي غنبقاو هكا تنستفو كلشي في الطنجره. انا ستفتهم في الطنجره، درت غير هاد القياس، باقي مازال عندي حيت كيخرج بزاف، خليت النص والنص درتو في الطنجره. ولا بغيت ديروا من تحت الاوراق العنب وديروا مطيشه مدورة ولا بطاطا مدورة، ديروهم من تحت عاد ديروا فوق منهم اوراق العنب. دابا نقولكم ناخذوا الماء هنايا 4 ديال الكيسان تاع العنبه الماء سخون، هذا الماء طيب سخنتو. غندير حتى شوية ديال السمق، ما عندكمش بلاش شوية. تخلطوه بحال هكا. غادي نخويه في الطنجره، وغتنقصوا عليه البوطه حتى يطيب تينشف، عاد تطفيو عليه. تاخذوا الحامض مدور كتحطوه هنا، تخويو شوية الزيت، زيت العود ولا زيت العادية. دابا غتشعلوا عليه، تشعلي البوطه، غادي تنقصوا البوطه ما تجهدوهاش على الطنجره، وطيبوه على خاطر راه في ساعة غادي يطيب. ملي دير فوق منه هكا الحامض قبل ما تحطوه فوق البوطه، كتاخذوا واحد الطبسيل بحال هكا، كتغطيو كتقلو بحال هكا، كتوركو عليه، كتقلو به الطبسيل باش يطيب مزيان وتغطيوه. اي طابت صارمة، نشفات من الماء والو صافي، وتحيدوها.